السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية يا رب. اليوم ان شاء الله غنقترح عليكم مملحات اولا طورطيات صغار غير في المقله، كيجيو لذاذين وبنانين ما تشبعوش منهم. مقاديرهم بساطين ومتوفرين. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. والا كنتوا جداد واول مره كتشوفوا القناه، مرحبا والف مرحبا. وندوزو مباشره للمكونات. عندي هنايا 4 ديال البطاطات صغارين اولا 3 كبارين، المهم البطاطا على حسب عدد الافراد. تقدروا ديروا يعني القياس اللي بغيتو انتوما. انا هنا درت 4 ديال البطاطات صغارين، غسلتهم بطبيعه الحال، قطعتهم مربعات ودرتهم يتسلقوا في ماء مملح. عندي هنايا بصله صغيره، فلفله خضراء وفلفله حمراء، قطعتهم مربعات ودرتهم في المقله. وغادي نضيف لهم زيت المائده والملح والابزار، وغادي نديهم يتشحروا حتى كيدبالوا وكيطلقوا ديك الحلاوه ديالتهم على عافيه تكون مهيله حتى كيطيبوا مزيان. والبطاطا ديالتي حتى هي راها كتسلق، ما نبالغوش في السلق ديالها، ما نخليوهاش حتى كتعجن. صافي من بعد ما تسلقات وصفيتها غادي نضيف ليها القزبر ومعدنوس تقريبا 2 معالق. عندي هنايا الزيتون مقطع، عندي فرماج ديال الساندويتشات حتى هو مقطع، كيبقى اختياري اولا الفرماج المثلث، يعني لكم الاختيار اللي متوفر عندكم في البيت ديروه. غادي نضيف كذلك ديك الفلفله والبصله اللي تشحروا، كيعطينا واحد اللذه لهاد البطاطا زوينه لهاد الطورطيات. ضفت هنايا معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال التحميره اي بابريكا، وعندي كذلك علبه ديال الطونه ديال الزيت، هنا صفيتها من الزيت ديالها. صافي غنخلط هاد المكونات هادو، من بعد غادي نضيف البيض. وتبارك الله هاد الكميه هادي راه خرجت ليا الخير والبركه، راه المهم راه خرجت ليا كميه اللي وفيره ديال الطورطيات. هنا ضفت واحد شويه ديال فرماج احمر، وغادي نضيف البيض على حسب البطاطا. المهم غادي نضيف هاد البيضات وغادي نخلط، وإلا خاصني غادي نزيد. هنايا ضفت 3 ديال البيضات، وغادي نخلط هاد المكونات هادو. هنا غادي نخلط وغادي يبان لي انه مازال خاصها البيض، وغادي نضيف واحد البيضه، يعني في المجموع ضفت 4 ديال البيضات. وراه تقدروا تاكلوها غير هكا بدون البيض بطبيعه الحال، بحال شليضه هكا ديال البطاطا والثوم والبصله والفلافل، كتجي لذيذه في المذاق ديالها. هنا ضفت هاد البيضه كيف ما شفتوا، البيضه الرابعه. كنحاول نخلط هكا بوحديتها وعاد كنخلطها. صافي هذا هو القوام اللي انا بغيته بهذا الشكل هذا. وهنا المقله ديالتي راها كتسخن، وغادي نحاول ندهنها بواحد الطريف ديال الزبده، وغادي ناخذ هذا السيركل هذا اللي خاص بالحرشه، غادي ندهنو حتى هو بالزبده اولا بالزيت، يعني اللي كتفضلوا. والعافيه ضروري العافيه تكون مهيله باش هاد الطورطيات هادو يطيبوا لينا على خاطرهم ويطيبوا لينا من الداخل. صافي كندير واحد الكميه تقريبا 2 معالق كبار، وكنحاول هكا نسويهم، كنحاول ندير حتى ديك الغطايه ديال هذاك السيركل باش كتجينا ديك الفورمه ديالتهم زوينه. صافي وغادي نستمر غير تقبض في راسها شويه، وغادي نزول هذاك السيركل. صافي وغادي نكمل باقي الوحدات. راه كيجيو لذاذين في المذاق ديالهم، وراه تقدروا ديروهم طورطيات كبارين الا ما بغيتوهمش هكا صغار، يعني كيبقى لكم نتوما الاختيار. هنا غادي نزول هذاك السيركل بعد ما قبطات في راسها. هنا راه ما زربتش الفيديو، يعني خليته باش تشوفوا.
صافي وغادي نستمر بنفس الكيفيه. وانا هنا عاونت بواحد السيركل اخر. الا عندكم يعني جوج اولا ثلاثه تقدروا يعني تعاونوا بهم باش كتسربيو دغيا دغيا دغيا، يعني كتخبزوهم باش ما ياخذوش معكم وقت كتير. وإلا كتشاهدوا الفيديو مازال ما درتو داك لايك، هبطوا ديروا لايك إلا عجبكم الفيديو، ما خاسرين والو. وكنشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. صافي هنا من بعد ما تحمروا غادي نقلبهم، كيقبطوا في راسهم، راه كيتقلبوا بكل سهوله. ضروري اما النار تكون هكا مهيله باش كيطيبوا على خاطرهم كيف ما قلت لكم. صافي هنا من بعد ما كملت هذه الكميه الاولى راه كيخرجوا لنا يعني الكميه اللي وفيره. وتقدروا هكا ديروهم هكا لوليدات في لانش بوكس ديالهم، يعني فكره اللي زوينه بزاف. وتقدروا كذلك تدخلوا خضيره هكا، خيز محكوك اولا الكورجيت محكوكه، يعني تدخلوا هكا الخضر صراحه كيجيو لذاذين وبنانين. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتحتفظوا بها وشاركوها على مواقع التواصل الاجتماعي وعلى على الواتساب باش تعمل فائده على الجميع. وهنا كنقرب لكم، واخا الاضاءه هنايا ما كانش معاوناني، يعني كانت الاضاءه هنايا مجهده كيبانوا بيضين. هنايا حولتهم باش كيبانوا لكم هكا. وغادي نقسم معكم واحد الوحيده باش تشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، باش ما تقولوش راه كيجيو معجنين اولا ما طايبينش. راه كتنقصوا ليهم البوطه وكيطيبوا على خاطرهم، حيت كلشي عندي طايب الا البيض. والبيض كيف ما كتعرفوا راه دغيا كيطيب، غير نقصوا العافيه كيف ما قلت لكم باش دغيا كيطيب، باش كيطيبوا من الداخل. وهنا قسمت معكم وحيده، وسمحوا لي على الازعاج باش تعرفوا حنا كنتمحنوا شويه في المونتاج، فما فيها باس. تخليو داك اللايك وتعليق زوين بحالكم. وكنشكركم بزاف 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 على حسن المتابعه. وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنشكركم دائما على التتبع ديالكم، وبسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله.